بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم وحلقه جديده من حلقات سنه اولى مونتاج. عارف ان بقالي فتره كبيره جدا ما قدمتش اي حلقه في هذه السلسله التعليميه، لكن نرجع تاني ونستكمل هذه السلسله المفيده جدا. اللي عايز يتعلم طبعا بريمير هيلاقي، اللي عايز يتعلم في المورا هيلاقي. النهارده هنتكلم عن ازاي تعمل اكسبورت للبروجكت بتاعك من على التايم لاين على برنامج الفيلمورا. واللي متابع السوق هيلاقي الوندر شير في المورا بدأ يطور من نفسه جدا، ودخل بقى موضوع الذكاء الاصطناعي وما أدراك بالذكاء الاصطناعي. فالنهارده هنتكلم ازاي تعمل اكسبورت للبروجكت بتاعك من على برنامج فيلمورا، ومش بس تعمل اكسبورت، تعمل اكسبورت لبعض البروجكتات اللي على نفس التايم لاين. كل الكلام ده هنعرفه يلا دلوقتي. طيب خليني كده قبل ما ابدا اقول معلومه مهمه جدا، الا وهي ان الفيلمورا في ديفكت او عيب او ديفو كده صغنن، ان ما اقدرش افتح كذا تايم لاين في نفس الوقت. يعني ما اقدرش العب على كذا بروجكت واشتغل فيهم في نفس الوقت، عكس البريمير. دي ميزه فيه قويه، ان انا اقدر اشتغل كذا بروجكت على كذا تايم لاين في نفس الوقت. وبناء عليه عشان نعوض العيب ده في الفيلمورا، هنتعلم النهارده ازاي اقدر اطلع فيديو صغير من البروجكت، او اطلع حته معينه من غير ما اهد كل اللي على التايم لاين وكل التعب اللي انا تعبته. ازاي؟ يلا نعرف. طيب احنا دلوقتي عندنا خلينا بس الاول كده اوريكم الشكل كده. ده مثلا سي ده التايم لاين اهو. عندنا تو بروجكتس، اوكي كده مثلا اهو. تمام، ده بروجكت وده برضو نفترض بروجكت تاني يعني. اوكي، انا الطبيعي عشان اعمل اكسبورت لهذا المشروع على التايم لاين، قدامي ثلاث حاجات. الحاجه الاولى، ثلاث حاجات ركزوا معايا. الحاجه الاولى ان انا اجيب له مجد كده شويه بس. ايوه، الحاجه الاولى ان انا هعمل كنترول ايه، فهعلم على كل اللي موجود في التايم لاين وهعمل اكسبورت. تمام، واختار بقى انا محتاج الريزولوشن قد ايه، الفريم قد ايه، كل الكلام ده، واضغط على اكسبورت. العيب لو انا عملت كنترول ايه ففرضا عندي جاب هنا كده او سبيس، ايه اللي هيحصل بقى؟ انا هوريكم الشكل النهائي بعد ما طلع، اللي هو ده الفايل اللي مسميه اوكي ده. بصوا كده هيطلع لي ايه. ادي الفيديو، وبصوا بلاك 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 بلاك، هو طوله اصلا دقيقه 16، ده كله اسود مفيش حاجه. ثم هيطلع في الاخر ايه؟ البروجكت التاني. فده خد بالك هيقعد يحرق لك وقت ويحرق لك مساحه على الفاضي، وطبعا ده لا يصلح انك تطلعه لاي شغل. فما ينفعش تعمل كنترول ايه عمياني كده، لازم بقى تعمل ايه؟ تقلل، تعمل شرينك او تقلل كده التايم لاين، وتقعد تبص في حاجه واقعه منك او حته قد كده باينه او مش باينه عشان ايه تظبط. فده مثلا تلاقي هنا تروح دايس ديليت فتضم الايه التو بروجكتس على بعض مثلا يعني. فده اول شكل للاكسبورت، اللي هو تضغط كنترول ايه زي كده ملف الوورد يعلم على كل حاجه على التايم لاين. طريقه تانية، الطريقه الاقوى شويه، اللي هي تعمل الان والاوت، اللي هو الاي والاو. يعني مثلا بص كده، هعمل اي، شايف اعلم ايه؟ شايفين مفيش، ده بلاك، اعلم على حته معينه، او اعمل او اللي هو الان واوت باختصار على الكيبورد، الاي والاو. بص هنا فوق كده، بصوا هعمل ايه هنا، بصوا شايفين ده كده ايه؟ ده ايه؟ الاوت مثلا، وده الان. انا بقى اظبطها زي ما انا عايز، بقف على بالمؤشر هنا كده واضغط ايه؟ او، اضغط اي، اظبط الان والاوت بتاعي. يبقى دي الطريقه الثانيه للاكسبورت، هيعمل اكسبورت للحته دي بس اللي انت اخترتها. اوكي، طيب الطريقه بقى الاجمل من كل الكلام ده، هعمل كده بقى. بصوا، وليكن مثلا اخترت ده، روح دايس اكس بس كده، خلاص ضغطت على الفيديو بتاعي اللي انا عايزه اعمل اكسبورت فقط، وضغطت اكس. هو علم لي اوتوماتيك الان والاوت بالفريم، وجاست بس هعمل اكسبورت وخلاص اهو في مثلا 7 ثواني. او مثلا الطريقه الثانيه، طبعا عشان الغي ده اعمل شيفت اكس، الالغاء بشيفت اكس. هروح معلم كده بالماوس على البروجكت، يعني مثلا البروجكت بتاعي كده كل ده قطعتين اهم. لو ضغطت اكس هيعلم الحته دي بس، لكن بقى لو عندي مقطع انا في كذا حاجه، يعني مقطع كذا جزئيه في البروجكت بتاعي، هعلم كده كله بالماوس مانيوالي وادوس اكس، فياخد لي الان والاوت من اول ما بدا الفيديو لحد ما انتهى، وهعمل اكسبورت. طبعا دي الطريقه الظريفه جدا لو انت مثلا عندك، عشان نرجع نعمل شيفت اكس الاول. لو انت عندك مثلا كده، مثلا نكبره، استنوا كده عشان اوريكم. سي مثلا انا عندي كذا ايه فيديو، او عندي كذا حاجه في البروجكت، وانا بقى عايز اطلع الحته دي بس. اما هعلم بالماوس كده وانا عملت فتبيض كده الاطار بتاعها فادوس اكس، او ان انا اروح عامل بالماوس كده
يعني اعلم كده او اضغط، يعني سياني يضغط كده ادوس اكس، يعلم بالماوس نفس الايه الموضوع. طب عايز اخد جزئين، هروح اعمل كده ودايس برضو اكس. تمام. بس ويطلع لك ايه الجزئيه. قبل كده طبعا او اللي مش محترفين كفايه بيروح عامل بقى ايه، ماسح ده وماسح ده وجاي هنا وعامل اكسبورت او داس كنترول ايه، ما هو مش عارف موضوع اكس ده. فده عيبه ان طبعا ايه، بعد ما تخلص الاكسبورت لازم تعمل كنترول زد كنترول زد عشان ترجع اللي انت مسحته. طبعا ده وجع قلب لانك انت جاست وانت ناس دوست كنترول اس اللي هو سيف، ميرسي كده خلاص، ما ينفعش تعمل اندو. تمام. دي الطريقه الاسهل والطريقه الاظرف والاسرع والمور بروفيشنال عن طريق الاختصارات بتاعه الكيبورد على برنامج الفيلمورا. بس كده الموضوع لطيف ومحتاج شويه حفظ وتمرين كتير على الكوماندز دي، لانها هتفرق معاك جدا في المونتاج بقى، سواء على اي برنامج فيلمورا، بريمير، اي برنامج تاني انت تحبه. كلها مجموعه كوماندز هتسهل عليك او تقلل استخدام الماوس قدر الاستطاعه. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه ولايك وتشير الفيديو، ونتقابل في حلقه جديده.